مساء الخير يا عيوني انت. مساء النور. شو اسمك؟ جويرية. ما احلى صوتك. ميرسي. تجنني، ما احلى وقفتك وهالحركات وهيك مسيطرة على المسرح. ثقة بالنفس. ما شاء الله. روعة روعة روعة. يعني هذه الوقفة الحلوة هذه يتعلموها المفروض. تعلموها الأجيال بعد كده، خصوصا دي. انت صار لك كثير تغني ولا؟ أنا بغني من وأنا عندي 6 سنين. مبينة. ليه انت كم عندك زمان الآن؟ يعني. 7؟ 10. 10. ايه صغيرة حبيبتي، تجنني. ما شاء الله. ما احلاكي. ميرسي. يعني انا من شفتك حبيتك ورد اغني لك اغنيه، ورد نعمل انا برضو بقى معاكي. نفس الكلام، غزل هو. يلا تفضل تفضل. بص يا استاذ كاظم، الصوت ده يخصني من الاخر، بالمصري كده. بص يا جوجو، انا حبيت صوتك هتمثلي معايا أوه. افلام وهنعمل اغنيه دويتو. ما تصدقيش الكلام ده، هو الحب لعبه قاعدين عم تلعبوا فيها انت وياه. لا والله لا، انا بحبك يا بنتي وعايزك معايا في الفرقه وهنعمل احلى شغل. وانا بس. لما احب بعمق. انا في الحب اكون او لا. الله الله عليك. تفضلي حضرتك. ولا انا اللي خليتوا لي شيء لاحكي؟ لا حبيبتي. خليتوا لي كل اسم الله عليكم. لا لا يا اسم الله، واحد انت هاي يميني واحد نظراتك. شمالي. نظراتك حتذبحيها انت. يلا. بعتقد انه هي لما بتكون بتحب حدا وبدها تنقيه مش بحاجه لحدا يقول لها شيء. اسالي قلبك، اسالي قلبك هو يقول لك تامر على طول. اهدى يا حبيبي. ده انت بتحبي مين؟ حتختاري مين؟ ده سؤال يعني، اكيد بتحبيني طبعا. الله يا جوج. حرام عليك، انا حبيتك. انتزعيها بقوه. شوف حتذبحنا. شوف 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 كيف تفص. أستاذ تامر. سلو موشن سلو موشن. روح انا. تعالي هنا، انت رايحه فين؟ عايزه ابوس جنن. حبيبي. تعال تعال. ليكي دي بقى انا جايبها لك مخصوص. يعني انا جايبها لك بس كان انت عايزها. شفتي هاي واحده من الافلام؟ شفتي؟ هيدي وحده من التمثيل بتاعه. هو بيمثل عليكي. ضربت. ما تغيري رايك. ما تغيري رايك. ايه رايك؟ مبروك حبيبتي. غيري رايك. مبروك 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 حبيبتي. مبروك. حياتي انا. باي. برافو. هو الحب لعبة تنتهي. مبروك مبروك يا حبيبي. يلا. برافو عليك.